سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناة عيشة ام هبة. بغيت البنات نفكركم في كرتونة رمضان. فين وصلتوا؟ شنو درتوا؟ قربتوا؟ البنات اللي مازال ما بداو بغينا نحفزوهم حتى هما يبداو. نقصي اللي نقصتي اختي راه غادي ينفعك. مع هاد الغلا كما كتعرفوا، راه نتوما شفتوا كلشي كيتزاد. انا هاد الشيء اللي درت معكم الشهر اللي فات، مشيت نتقدى هاد الشهر، راه ما صورتش معاكم، لقيت كلشي مزيود، كلشي تزاد فيه. حتى شي حاجة ما بقات، اثمنه كيتزادوا يوميا. المهم كما كتشوفوا، انا حيدت هنايا، راه عندي، انا غادي نعاود نرجع معكم. عندي النسكافيه اللي عندي جوج في هذه في الكرتونه ديال رمضان، وعندي حوايج في stock، ماشي شي stock، راه غير شوية وصافي. هنا هادو جوج هنا، راه قلت لكم القهوة ب47 درهم باش كنت واخداها، دابا راه دايرة 75 درهم. المهم عندي جوج ديال La Prairie وجوج ديال القهوة وجوج ديال الزيت. الزيت هو كنت واخداه ب 35 درهم، دابا داير 49 درهم. عندي منه حتى هو جوج. غادي تعاودوا تشوفوا هادشي معايا. هذا كنت خديته ب2300، والبنات اللي سولوا عليه هو ونيدو راني وريتهم فين، كنتمنى يكونوا لقاوه وخداوه. هنا عندي جوج ديال كسكسو. هاد الكسكسو كنت خديته ب10 دراهم الواحد. هنا عندي جوج ديال السنيده. السنيده راه باقا الثمن ديالها 10 دراهم حتى هي الوحده. كل وحده توفر داكشي اللي قدات عليه واللي غادي يقدها. هنا عندي دامتي، هذه راه كيقولوا bio، انا كنستعملها مرة مره، ضروري منها، مازال ما قدرناش نتخلصوا منها. وعندي نيدو حتى هو اللي قلت لكم انا خديته ب4000، هو كيدير 4650 و700، 4700، اللي هي 200 درهم و 235 درهم. خديتو ب200 درهم، ب4000 ريال من الحوانت، اي حانوت. الحوانت اللي كبار شوية راه باقي فيهم الثمن، ماشي الاول ولكن ماشي بحال المتاجر الكبرى. وهنا عندي السكر، هذا السكر ديال القهوة وديال اتاي. انا ما تنقول لكمش ديروا بحالي، ولكن كل وحده تحاول توفر داكشي اللي كيصلح ليها واللي غينفعها. هذا الحليب فيتا، خلي هذه هي اللي بقات ليا مع نيدو، راه غادي تقدني ان شاء الله. وهذا الزيت كنت خديته معكم في التقضيه اللي فاتت ب2100، دابا راه 2300. ما فهمتش علاش حتى هبطوا في الثمن وعاودوا رجعوا تاني زادوا فيه. كان 2100 ودابا 2300، اللي هي 100 درهم و 115 درهم، وكنت واخداه ب105 دراهم. كيف ما كتشوفوا كلشي كيتزاد. هادشي الا لقينا شي حاجة كاينه عندنا في الدار راه كتنفع بزاف. هذا كما كتشوفوا الخنيشه اللي انا جامعاهم فيها مهرباهم. عندي الكاكاو جوج، هادو كنت واخداهم ب4 دراهم، 4 دراهم الباكيه. لا، ولكن الكاكاو ما عقلتش على الكاكاو شحال، واش 5 دراهم ولا 6، كنظن 6 دراهم الكاكاو. نتوما كتشوفوا عندي هادشي اللي انا دايرة دابا، ثلاثة الخمارات وال vanille وهذا. المهم كنقصوا، اللي نقصناها راه كتنفعنا. كي كتشوفوا دابا هذا تاي La Prairie. هاد المطيشات الحك صدقات زوينة البنات. وحاجه اخرى بغيت نشارك معكم. الحاجة اللي ما صلحتش ليا التقديه اللي فاتت، خديت المايونيز ديال البيدو فيه 2 كيلو وكنظن 100 غرام ولا شي حاجة، ولكن ما صدقش البنات، ما ننصحكمش به. انا قلتها لكم المرة اللي فاتت، قلت لكم غير تجربه، انا غير غادي غير نجربو باش لا حافظ ليا شوية على الزيت، حيت نتوما عارفين المايونيز في الدار تتقضي على الزيت. ولكن ما صدقش، غير دوزت به شي يامات ولات فيه واحد المذاق بحال مذاق المازوت، ريحه المازوت فيه. المهم ما نصح به حتى شي وحده. مازال لا كان شي ماركة وحده وماركه اخرى واخا، ولكن الا كان هذاك اللي خديت انا ما تاخذوش البنات، عن تجربه. هادشي اللي كاين هنايا. وغادي نشارك معاكم شي حوايج اللي دايراهم انا في المجمد، ماشي كلهم، انا غير ما بغيتش نطول عليكم الفيديو، نبقاو كل مرة نشاركوا حويجه مع بعضياتنا اللي تفكركم وتحفزكم هكا. هنا انا عندي فلفله اللي مجمده، الفلفله باش ما تجيكش صعيبة وما تهزيش الهم، غادا نقطعها وغندير لها كتجيك صعيبة باش ديري هاد الخدمة وسط الخدمة ديال الكوزينة. كتغسليها وتقطعيها على جوج وتستفيها في البواطه كيف ما كتشوفي، ما كتحتاجي حتى شي حاجة. تغسليها مزيان، قطعيها على جوج، ستفيها في البواطه ولا في بلاستيكه ولا في اي حاجة. ملي كتجي تجبديها، ملي كتجمد كتفرق على بعضياتها، ما كتبقاش ملاصقه، انت كتهزي كل وحده بوحده. اللي في الاستعمال كتجبديها تحطيها في ملي كتبغيها كتحطيها، ولا غير كتشليها بالماء صافي، وكتبدا تقطع طرية بحال لا شاريه. غادي كتنفع بزاف البنات اللي كيديروا المملحات في البيتزا، في الحوت، في بزاف د الحوايج، راه كتنفع بزاف. وخديتها ب3 دراهم الكيلو داك الوقت. شحال دابا راه عندي تقريبا شي 15 يوم باش درت انا هاد الفلفله. ورمضان اللي فات راه انا ما بغيت نشري الفلفله حتى بقات سيمانه للعيد. ملي جيت نشريها لقيتها ب500، تخيلوا 500 للكيلو. تفاجأت، ولاو تيضحكوا عليا، واش ما كليتيش الفلفله هاد رمضان؟ قلت لهم لا، كانت عندي ما جبتش لها الخبار. هادشي اللي بغيت نقول لكم، ان حاجة في الدار راه مهمة. وهذا التمر، هذا التمر السكري كنحماق عليها البنات، واخا حلو بزاف تيعجبني، كبير وزوين. تناخدو من الحانوت ب40 درهم، 800 ريال، ولقيتو كيتباع عند مالي الكرارس. هذاك الشيء قلت لكم انا سولوا على راسكم، ب25 درهم الكيلو، نفسو ما مغيرة فيه حتى شي حاجة. سولوا على راسكم وتقداو حويجات لا لقيتوهم رخاص راه غادي ينفعوكم. هاد الفيديوهات انا البنات قالوا لي عافاك بقاي تشاركي معنا هاد الحوايج اللي كينفعوا في هاد الغلا وفي هاد الوقت، انا كنديرهم دائما. ودابا انا كنشاركهم معكم، كنتمنى يفيدوكم. هذا الفرماج راه شاركته معاكم، فيه 3 الانواع ديال الفرماج، وكيذوب وزوين. انا هو اللي عندي دابا، هذا اللي وفرت في المجمد. غادي نزيد، ملي غادي نزيد في التقديه راه غادي نوريكم، وعندي حوايج اخرين مازال غادي نشاركهم معاكم. الفرماج هو راه كتقطعيه وتحطيه تستفيه في شي طبسيل ولا في شي لاطا بلاطو، وكتجمديه، عاد كتجبديه وديريه في البلاستيك ولا في بواطه ديالو فوق بعضياتو، ما كيطرى ليه والو، ولكن تكوني جمدتيه قبل، حيت الا قطعتيه وستفتيه كيلصق على بعضياتو ولا تفرقي بيناتو. العيالات تبارك الله والبنات راه كلشي كيعرفوه، هادي غير حويجات كنشاركوهم مع بعضياتنا، نستافدوا من بعضياتنا، علاش لا. وكنتمنى تستافدوا من هذا الفيديو ويكون تحفيز لكم، وشكرا لكم، شكرا بزاف. اللي عجبها الفيديو تخلي لي لايك واشتراك، وشكرا، والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.